السلام عليكم. النهاردة معانا واقع من أبشع الحاجة ممكن تسمعها. بعد حب 3 سنين قرر ينتقم منها. أمه بتقول إن هي السبب وإن هي اللي غلطانة، ابني مش غلطان وابني عنده حق يعمل حاجة زي دي. البنت وأمها وباباها بيصرخوا ولجأوا للقانون. انتوا هتسمعوا التفاصيل ولكوا الحكم ان كانت البنت غلطانة ولا الشاب اللي عمل كده هو اللي غلطان. بس في الاول صلوا على النبي وحطوا لي لايك، ولو مش مشتركين واول مرة تشوف قناتي فضلا منك انك تدعمني بالاشتراك وتفعيل الجرس واختيار كلمة كل عشان اي فيديو انزله يقدر يوصلك وتقدر تشاركوني برأيكم. يلا نبتدي وندخل في التفاصيل على طول. الموضوع يبتدي من عند بنت اسمها نوران عندها 18 سنة وشاب اسمه عبد المنعم عنده 25 سنة. نوران اتعرفت على الشاب ده من ايام ما كانت في الثانوي، هي دلوقتي في الكلية. فضلوا يحبوا بعض ال3 سنين بتوع الثانوي. بعديها على طول لما خلصت الثانوي وجيت تدخل الكلية قرروا ان الموضوع يبقى رسمي، وهو اتقدم لها واهلها وافقوا واتخطبت والموضوع تمام. على ما هي تجهز نفسها وهو يجهز نفسه للجواز، هي دخلت الكلية والفرح كان متحدد بعد ما تخلص الكلية بتاعتها. الفكرة ان هما قعدوا 3 سنين برضو مخطوبين. اللي حصل ان الموضوع طول فترة الخطوبة كان تمام ومفيش اي مشكلة والدنيا حلوة. المشكلة جيت من ان خطيبها اللي هو عبد المنعم غاب عنها اسبوع 2 وكان تعبان، بس كان بيتكلموا في التليفون عادي. فهي حست ان هو تعبان جدا، فقررت ان هي تطلع من الكلية وتروح تزوره. ما قالتش لأهلها وما قالتش لأي حد. الفكرة هنا ان هي لما راحت له البيت كان هو لوحده. بعديها عمل لها عصير وحط لها فيها مادة مخدرة. بعدها على طول لما شربت العصير ما حسيتش بأي حاجة. حصل اللي حصل وبعديها على طول اول ما فاقت اللي انت عملته ازاي مينفعش، احنا المفروض كنا هنتجوز، هتقول ايه لاهلك، هتقول ايه لاهلي، اللي حصل. المهم ان هو قال لها ان هما كده كده هيستعجلوا الجواز والموضوع هيعدي. الفكرة هنا ان خطيبها عنده سابقة، كان محكوم عليه في قضية سلاح ومخدرات. الفكرة ان القضية بتاعته اتحكم فيها وهو اتحبس. راحت لمامته وقالت له في فترة الحبس دي، قالت لها حصل من ابنك 1 2 3 وانا مش عارفة اقول ايه لاهلي، وانا حاسة ان انا تعبانة جدا ونفسيا ومش قادرة اركز في دراستي، ومحتاجة ان الموضوع ده يتلم في اسرع وقت عشان اقدر افوق لدراستي. مامة المتهم اللي هو عبد المنعم حاولت ان هي تطمنها وقالت لها تمام ما تقلقيش، مش هنسيبك، هنبقى معاكي وابني مش هيندل بيكي ومش هيبيعك، يعني خلاص هو بيحبك وعايزك، وثم انتوا حب 3 سنين وخطوبة 3 سنين، يعني ما تقلقيش انت هتبقي معاه. المهم ان هي فضلت تطمنها والموضوع تمام لحد ما هو طلع وجت تكلمه، قال لها ما تقلقيش انا معاكي وخلاص وهاجي اكلم اهلك وخلاص. هو قضى فترة العقوبة والدنيا حلوة. الفكرة ان هو كان عليه قضية لتاني مرة وبعد كده اتحبس. بعد ما اتحكم له في القضية واتحبس راحت لمامته المرة تانية وبتكلمها، بس هنا كانت الصدمة والمفاجأة للكل. بدأت ان الست ان هي تهددها وتقول لها انا ابني مش هخليه يتجوز واحدة غلط معاها، انت اللي غلطانة، انت اللي وديك البيت عنده، انت اللي استدركتيه، انت اللي كنت عايزة تربطيه، انت اللي كنت مستعجلة على الجواز. وفضلت تهزقها. بعديها على طول ان هي هددتها ان هي هتعرف مامتها، ومش بس كده هتعرف اصحابها في الكلية او هتفضحها بمعنى اصح. البنت ما قدرتش ان هي تستحمل الصدمة. اول ما راحت البيت يا دوبا اغمى عليها وكانت حاسة قبلها بتعب شديد. اهلها خدوها وراحوا المستشفى، وهنا كانت الصدمة للمرة التانية ان البنت طلعت حامل في الشهر السابع. اهلها ما بقوش عارفين يعملوا ايه وما كانوش عارفين مين اللي عمل فيها كده. وبعد ضرب وعنف كتير جدا البنت قالت ان هي راحت تزوره قبل ما يتحبس اول مرة، وان هي راحت عشان تطمن عليه لما كان تعبان وهو ضحك عليها وعمل الشيء ده. بعديها على طول اول ما اتحبس راحت لمامته ومامته قالت لها ما تقلقيش احنا معاكي. ولما اتحبس تاني مرة مامته هددتها وان هي مش هتخليه يتجوزها. الفكرة ان خطيبها طلع سوابق.
بعديها على طول مامتها حاولت ان هي تحل الموضوع بشكل ودي، فراحوا لمامة عبد المنعم. زعقت وقالت لا، وان خلاص بنتك اللي غلطانه، ابني مش هيتجوز واحده حصل منها كده، وروحي دوري على بنتك وشوفيها وشوفي ماشيه ازاي والكلام ده كله. فالموضوع لما اتقفل قدامهم ان هم ملقوش حل، فقرروا ان هم يلجأوا للقانون، وده كان الحل السليم اللي جاب لهم حقهم. اللي حصل ان عبد المنعم اول ما طلع من الحبس للمرة التانية، كانوا اهلها قدموا بلاغ، والجهة الأمنية بدأت إن هي تتحرك وتشوف تفاصيل الواقعة والتاريخ، وهي بدأت تحكي حاجات بالتفاصيل. فبعد التحريات والتحقيق معاهم اتضح فعلا إن البلاغ حقيقي، فاتقبض عليه للمرة الثالثة. بعد التحقيق معاه اكتشفوا فعلا ان هو اللي عمل حاجة زي دي، وهو اعترف بنفسه. الكارثة يجي للرابعة، ان مامته كانت متفقة معاه على حاجة زي دي. قالت له ان احنا مش بتاع جواز، ومش احنا اللي هندخل على بنت ونفتح لها بيتنا ونجيبها ونصرف عليها. فهي اللي قالت له واقترحت عليه الواقعة دي. عمل نفسه تعبان وخلاها يستدرجها البيت، وانت وحشتيني وانا عايزه اشوفك، وبقالي فتره ما شفتكيش، وانت عارفه ان انا ما كنتش بخليكي تغيبي عن عيني ثانيه. فالبنت خلصت كليتها وراحت له البيت. الفكره ان مامته اللي كانت محضره العصير من غير البنت ما تحس تماما، وهي اللي حطت الماده المخدره في الكوبايات وعطتها لها، وسابته اول ما لقت ان البنت اغمى عليها وان هي اتخدرت تماما. سابت الشاب في البيت، سابته في البيت مع البنت براحتهم، وبعد كده رجعت البيت ولكنها تعرف اي حاجة بعد ما البنت مشت. أمرت النيابة حلوان بحبس الشاب 4 أيام على ذمة التحقيقات. قام باغتصاب خطيبته بعد تخديرها بوضع أقراص مخدرة داخل كوب عصير وتقديمه لها أثناء قيامها بزيارته في المنزل. كما قررت النيابة العامة بسرعة التحريات المباحث حول الواقعة. طبعا زي ما انتم شايفين دي كده كل التفاصيل. أنا وجهة نظري إن البنت غلطانة، وما ينفعش إن هي تروح بيت شاب إذا كان قاعد لوحده أو إذا كان مع أهله، إلا إذا كان معاها أهلها. مش معنى ان هو خطيبك وان هو هيكتب الكتاب وان هو هيتجوز وان هو دخل البيت من بابه فده يحللك ان انت تدخلي البيت وتخرجي لوحدك، يعني بدون اهلك بدون اي حد. انا شايفة ان البنت غلطانة، مش معنى كده ان هي غلطانة هنسيبها، معنى كده ان احنا كفتيات ان احنا نتعظ من الواقعات او من الحوادث البشعة الشبيهة ليها، وان احنا نقدم النصيحة لأطفالنا اللي في سن المراهقة او المخطوبين، او اذا كان كاتبين كتابكم، فما ينفعش ان انتوا تدخلي البيت قبل اعلان الفرح والزفة، علشان بعدها مش هيبقى لك عين. لو اي حاجة حصلت مش هيبقى لك عين توري وشك لحد. برضو انتوا كمان قولوا رأيكم في الكومنتات، علشان احنا هنا كلنا بنقدم النصيحة وبنعرض افكارنا على بعض، علشان لو هنا بتشاهد الفيديو عندها بنت في سن مراهقة او بنت مخطوبة او اي حاجة من التفاصيل، فتقدر ان هي تاخد نصيحة وتقدر تنصح بيها بنتها. اشوفكم في امان الله، ربنا يسلم امرنا يا رب ويحافظ على بناتنا وما نشوفش فيهم اي حاجة وحشة. اشوفكم في فيديو جديد، مع السلامة.